موديل هاي المشتيات الصغار تجي بهذا الشكل. شوفوا الموديل شقد راقي وشقد حلو. بنات حيكون الصدر كله مشغول بستراس حراري، كله ثابت ومضمون غسل ولبس. الموديل كليته على بعضها حلو ويخبل، والوانه بعد احلى. اجاز شوف هذا اللون الاخضر، الموف، اللون ال baby blue اللي توفر بهذا الجمال. اكو ضربات بسيطة من ضمن الموديل تبين تشوفيها بهذا الشكل، وسايزاتها كلها متوفره. اكيد موجود هذا الموديل الوارد والحلو عند نورسي. حتى البرشلونيات هم ما ينساهم نورسي. جابلك هذا الموديل اللي يخبل، شوف القصة ويا كركش بنات. طبعا الموديل بيجابتين على الجوانب، هاي النقشة مالت برشلونة. وفرنا الوانه كلية على ال stand موجودات، الالوان الصيفية، اكو الغامقة واكو الفاتحة. موديله بارد، حلو، ناعم، كلش لطيف وحلو بنفس الوقت، تقدرين تلقيه عند نورسي. حتى موديل دشداشة الزهر جبنا لك، وشلون اللون تفتح النفس. طبعا هذا الموديل حيكون مقفل الصدر مالتها، يا هاي الفيون تقدرين تفتحيها تطلع بهذا الشكل. الموديل كلش قوي، كلش حلو، وتكون الخامة soft. وفرنا عدة طرحات ليها، شوفي لي طرحاتها كليتها الوان لطيفة وحلوة وتكون الديزاينات مختلفة. اختاري وسكني الموديل اللي عجبك، حيكون متوفر كل القياسات.